في هذا الفيديو غادي نخدموا على لا بارتي 2 ديال لي طابلو ا 2 ديمونسيون. غادي نبداو بكيفاش ممكن ندير لا ديكلاراسيون ونخدم بواحد الطابلو ا 3 ديمونسيون او لا ان ديمونسيون. من بعد غادي نشوفوا كيفاش ممكن نخدموا بلي بوينتور على واحد الطابلو ا 2 ديمونسيون، وفي الاخير غادي نشوفوا كيفاش ممكن نستعملوا لي طابلو دو تيب شين دو كاركتير باش مثلا نستوكي بزاف ديال لي فراز او لا واحد لو تكست. في كل جزء من هذا الفيديو غادي نشوفوا مثال تطبيقي باش تزيدوا تفهموا اكثر كل حاجه. allez c'est parti. في هذا الفيديو رقم 24 من السلسله ديال الدروس وديال التمارين ديال لونغاج سي غادي نخدموا على لا بارتي الثانيه ديال لي طابلو ا دو ديمونسيون. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ثلاثه ديال الحوايج. برومييرمون غادي نشوفوا لي طابلو ا بليزيور ديمونسيون، ماشي غير دو ديمونسيون، ممكن نشوفوا 3 ولا 4 ديمونسيون. غنشوفوا كيفاش اوسي نستعملوا لي بوينتور مع واحد طابلو ا دو ديمونسيون. في الاخير غادي نشوفوا كيفاش ندير واحد طابلو ا دو ديمونسيون اللي نستوكي فيه دي شين دو كاركتير. غادي نبداو باول حاجه. نفترض انه دائما عندنا نفس الاستاذ كيقري مجموعه ديال الطلبه وكيقريهم 3 ديال لي ماتير. هنا هذا الاستاذ باغي يخدم بحاجه جديده. هذا الاستاذ كيقري دو كلاس، كيقري الكلاس الاولى ولا الكلاس الثانيه. الوغ في الكلاس الاولى دائما كاين عندنا 5 ديال الطلبه، والكلاس الثانيه نفترض انه دائما كاين عندنا 5 ديال الطلبه، وفي كل كلاس كيقري 3 ديال لي ماتير اللي هما الاناليز، الجبر وستاتستيك. والمحتوى ديال هاد لي طابلو هو اش؟ هو لي نوت. الوغ الا شفنا مزيان في هاد البروبليم اللي عندنا دابا، ما بقاش عندنا واحد البروبليم ا دو ديمونسيون يعني لي زيتيديون مع لي ماتير، تزاد لينا واحد الحاجه اخرى اللي هما لي كلاس. في هاد الحاله عندنا دو كلاس، ممكن يكون عندنا 3 كلاس 4 كلاس بليزيور كلاس. عندنا الحاجه الثانيه الديمونسيون الثاني هو العدد ديال لي زيتيديون اللي هو في هاد الحاله نفترض انه 5 في كل كلاس. وعندنا الديمونسيون الثالث اللي هو العدد ديال لي ماتير اللي هو كنعتبروا انه 3. ممكن نمشوا ل 4 ديمونسيون. كيفاش غادي نمشوا ل 4 ديمونسيون؟ نفترض ان هذا الاستاذ كيقري 3 ديال لي كلاس في واحد مثلا في واحد لونيفرسيتي ولا في واحد ليكول ا، وليكول بي كيقري فيها اوسي 5 ديال لي كلاس ولا 3 ديال لي كلاس. دونك هنا كنوصلوا 4 ديال لي ديمونسيون. الوغ ممكن نخدم على 4 3 2 ديال لي ديمونسيون في لونغاج سي. كيفاش ممكن ديكلاري طابلو واحد طابلو ا 3 ديمونسيون في لونغاج سي؟ ممكن نستعمل لانستركسيون سويفونت، يعني كنكتب الاسم ديال الطابلو اللي هو في هذه الحاله نوت. اول انديس كي بريسيزي العدد ديال لي بلوك، هنا العدد ديال لي بلوك هو العدد ديال لي كلاس اللي هما 2. الانديس الثاني كيرمز العدد ديال لي زيتيديون اللي هو في هذه الحاله 5 في كل كلاس. والانديس الثالث كيرمز العدد ديال لي ماتير اللي هو في هذه الحاله 3 اللي هما الاناليز، لاجبر او ستاتستيك. الوغ في لونغاج سي ممكن ديكلاري هذا النوع ديال لي طابلو اللي هو لي طابلو ا 3 ديمونسيون. كما قلت لكم ممكن نخدم ب4 ولا 5 ديال لي ديمونسيون دائما على حساب البروبليم اللي كتخدموا عليه، ولكن في غالب الامر في لونغاج سي كنخدموا بالطابلو ا 2 ديمونسيون. 3 ديمونسيون كنوصلوا ليه في واحد الحالات اللي هما قلال، 4 ديمونسيون 5 ديمونسيون كيولي شي شويه التريتمون ديالو صعيب. الوغ في هذا لا فيديو غادي نبداو بلي طابلو ا 3 ديمونسيون. لا ديفينيسيون كما قلنا هو ان لونغاج سي كيخلينا اننا نكريو لي طابلو اللي فيهم بزاف ديال لي ديمونسيون دائما على حساب البروبليم اللي كتخدموا عليه. ان طابلو ا 2 ديمونسيون اي ان طابلو دو طابلو، يعني طابلو فيه واحد طابلو، ولكن ان طابلو تري ديمونسيونيل هو اللي هو ا 3 دي هو طابلو دو طابلو كما شرحت لكم لي كلاس لي زيتيديون لي ماتير. الوغ كيفاش ممكن ديكلاري واحد طابلو ا 3 ديمونسيون؟ كما شفنا ممكن نستعمل لانستركسيون سويفونت. التيب لو نوت طابلو، لو نومبر دو بلوك هو الديمونسيون الاول، النومبر دي لين هو الديمونسيون الثاني، والنومبر دو كولون هو الديمونسيون الثالث. مثلا ممكن ديكلاري واحد طابلو دو تيب انت اللي غنسموه ام فيه 3 ديال لي بلوك، 2 ديال لي لين في كل بلوك و4 كولون في كل بلوك. غادي يكون في ريبريزونتي في لا ميموار بهذا الشكل. دونك هذا هو البلوك الاول فيه 2 لين 4 كولون، هذا هو البلوك الثاني وهذا هو البلوك الثالث. من بعد بالديكلاراسيون كيفاش ممكن باركوري واحد الطابلو فيه 3 ديمونسيون، يعني كيفاش ممكن نمشي على جميع لي زيليمون ديال هذا الطابلو بلا ما نبقى نكتب مثلا تي 000 تي 001. دونك هنا ممكن نستعمل كما كنا كنشوفوا لي بوكل. دونك كيفاش ممكن نستعمل لي بوكل؟ ممكن في هذه الحاله نستعمل 3 ديال لي بوكل. البوكل الاول كيمشي على لي بلوك، البوكل الثاني كيمشي على لينين، والبوكل الثالث كيمشي على لي كولون. غادي ناخذ واحد المثال باش نفهموا. غادي نرجعوا ليكزومبل اللي كنا شفنا ديال الطابلو ام اللي فيه 3 ديال لي بلوك
جوج ديال لي لين و4 ديال لي كولون، الوغ ممكن نستعمل لا بارتي سويفون من البروغرام اللي غادي تخلينا او غادي تخلي لوتيليزاتور يسيزي جميع لي زيليمون ديال الطابلو. الوغ فيه 3 ديال لي زانديس في 3 ديال لي بوكل. الانديس الاول كيمشي من 0 حتى في هذه الحاله 2 اللي هو العدد ديال لي بلوك، جي كيمشي من 0 حتى ل1 اللي هو العدد ديال لي لين في كل بلوك، واخيرا كا كيمشي من 0 حتى 3 اللي هو العدد ديال لي كولون في كل بلوك. وفي الاخر كنستعمل سكان اف بورسونتاج دي اي كوميرسيال ام اي جي كا. دونك هذه الطريقه باش نريكوبيري جميع لي زيليمون ديال واحد الطابلو ا 3 دي. باش نفهموا اكثر غادي نخدموا على واحد ليكزيرسيس اللي هو واحد البروغرام اللي كيخلينا اشنو نديرو، كيخلينا اننا نديرو لا ديكلاراسيون الغومبليساج و لافيشاج ديال واحد الطابلو ا 3 ديمونسيون. الوغ غادي يجي لوتيليزاتور غادي يستعمل البروغرام، غادي يسيزي هاد لي زيليمون، وهاد لي زيليمون غادي تغروباو على اش، على شكل واحد الطابلو فيه 3 ديال لي بلوك، جوج ديال لي لين وجوج ديال لي كولون بهذا الشكل هذا. الوغ في الاخير خصنا نافيشيو هاد لي زيليمون ديال هاد الطابلو ونوتيليزون لا ميثود اللي كنا شفنا ديال 3 ديال لي بوكل. الوغ دابا نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو ديكزيرسيس. الوغ لا بروميير شوز غادي نبداو بها هي لا ديكلاراسيون ديال هاد الطابلو. دونك هذاك الطابلو كما شفنا في لينونسي ديال ليكزيرسيس فيه 3 ديال لي بلوك، جوج ديال لي لين وجوج ديال لي كولون. من بعد غادي يكون عندنا 3 ديال لي زانديس اي فيرغول جي فيرغول كا، هادو غادي نخدم بهم في لي بوكل. الوغ لا بروميير شوز هو انني غادي نطلب من لوتيليزاتور يسيزي لي زيليمون ديال الطابلو. من بعد غادي نستعمل كما قلنا 3 ديال لي بوكل. البوكل الاول هو اي كيمشي من 0، il faut faire attention هنا كيمشي على حساب لي بلوك، دونك اي غادي يكون inférieur à 3 بوين فيرغول. غادي يكون عندنا اوسي هنا غادي يكون اي بلس بلس. من بعد غادي ندخل وغادي ندير البوكل الثاني. البوكل الثاني هو اي هو جي، غادي يمشي هذا على حساب لي لين في كل بلوك، دونك غادي يكون عندنا جي ايكال 0 بوين فيرغول جي انفيريور ا 2 بوين فيرغول جي بلس بلس. ابخي غادي يكون عندنا كذلك البوكل الثالث اللي هو غادي يكون عندنا الشكل كا، دونك كا كيساوي 0 كا انفيريور حتى هو لجوج بوين فيرغول كا بلس بلس. اخيرا غندير سكان اف اللي غتخلي لوتيليزاتور يدخل كل élément. Donc غادي نقب دونك سكان اف بورسونتاج تي ابخي اي كوميرسيال ام اي كيما شفنا جي اخيرا كا. هنا ندير واحد بوين فيرغول. قبل هاد سكان اف نقدر نزيد واحد الميساج يبان لوتيليزاتور باش نسهلو عليه او لا يعرف فين وصل. الوغ غادي نكتبوا ليه مثلا كيما هنا غادي نكتبوا ليه هادي هنايا بلاصه هادو غنديرو بورسونتاج دي بورسونتاج دي بورسونتاج دي. من بعد نديرو ايكال بالشكل بخي نديرو هنا اي فيرغول جي فيرغول كا. الوغ ابخي غندير بوين فيرغول. دونك انا دابا ساليت لا بارتي الاولى ديال البروغرام. دابا عندنا لا بارتي الثانيه اللي هي لافيشاج. هنا غادي نعاودو هاد لي شوز. هنا ندير لي زيليمون دو طابلو سون، ابخي غادي نخلي هادو غادي نكتب هنا مثلا. الوغ هنا شنو غادي نديرو بورسونتاج دي ونديرو ديريكتومون هاد كل اليمون هنا بالشكل هذا. ابخي ندير واحد الغوتور على لين هنايا برانت اف، هنا نديرو غوتور على لين ونعاودو واحد الغوتور على لين في هنايا. دابا نيكزيكوتيو نشوف واش كاين شي ايرور. دونك با ديرور. دونك غنيكزيكوتيو هنا خصنا نسيزيو كاع لي زيليمون. دونك غنسيزيو دي زيليمون اللي هما الياتوار. دونك انا دابا وصلت للبلوك الثالث، دونك بقى ليا واحد ليليمون جو بونس فيه غادي تافيشا. فوالا هنا كان خصنا واحد ليسباس نزيدوه. دونك هنا باش يبان هادشي اكثر. دونك ليسباس غادي نزيدو هنايا كنعاودو نيكزيكوتيو. دونك هنا نديرو هاد لي فالور بهاد الشكل. دونك هنا بقاو لينا جوج. فوالا دونك هذا هو طابلو ا 3 ديمونسيون. دونك هنا الديمونسيون الاول هو هذا، دونك فيه 3 ديال لي بلوك. الديمونسيون الثاني هو فيه 2 لين في كل بلوك، والديمونسيون الثالث هو اننا عندنا 2 كولون في كل بلوك. الوغ دابا غادي ندوزو لا بارتي الثانيه ديال هاد لا فيديو. فهاد لا بارتي الثانيه غادي نشوف كيفاش ممكن نستعمل
لي بوينتور على واحد الطابلو ا دو ديمونسيون. الوغ غادي نبداو باول حاجه كيفاش لورديناتور كيستوكي واحد الطابلو ا دو ديمونسيون ولا ا 3 ديمونسيون. مثلا ناخذ واحد الطابلو ا دو ديمونسيون. فهاد لا بارتي 2 ديال هاد الفيديو غادي نشوفوا كيفاش ممكن تريتي واحد الطابلو ا دو ديمونسيون اونتيليزون واحد البوينتور. الوغ غادي نبداو اول حاجه كيفاش لورديناتور كيفهم واحد الطابلو ا 2 دي ولا ا 3 دي. لورديناتور ما كيستوكيش واحد الطابلو ا 2 دي على شكل واحد الماتريس في لا ميموار رام ديالو ولا لا ميموار في الديسك دور ديالو. دونك كيستوكي على الشكل التالي. دونك كيكون عندنا واحد البلوك اللي هو ولا واحد الطابلو اللي هو كونتينيو، لي كاز تبع كاز تبع كاز تبع كاز. دونك هكا كيستوكي اي ابري هو كيكون عارف دونك كل لين في البوزيسيونمون ديالو. الوغ باش نفهمو اكثر مثلا فاش نديكراري واحد الطابلو ا دو ديمونسيون بهذا الشكل في لاوت فيه لي نوت 5 ديال مثلا لي زيتيديون 3 ديال لي ماتيير ودرت مثلا لينيسياليزاسيون ديالو. كيفاش كيتستوكا في لورديناتور؟ قلنا كيتستوكا بهذه الطريقه، يعني كيكونوا لي كاز كونتينيو اي في كل كاز كيكون عندها واحد لادريس ديالها. دونك هنا غادي نهضروا على لي بوينتور. الوغ ضروري خصنا نهضروا شويه على لي زادريس. الوغ كل كاز كيكون عندها واحد لادريس ديالها. مثلا هنا واحد الفلاوت كياخذ 4 ديال لي زوكتي. دونك لا كاز الاولى في الطابلو هي 1000 مثلا، الاخرى غادي تاخذ دونك 4 غادي تكون في لادريس 1004 انسي سويت. ابري هنا كتعرفوا ان واحد الطابلو نوت. دونك كيفاش كنفهموا حنا؟ كنقولوا ان 00 هي اول كاز، 01 هي لا كاز الثانيه، 02 هي لا كاز الثالثه، في لا لين 0 عاد من بعد كنقولوا ان لا كاز 10 هي لا كاز الاولى في لا لين 2 انسي سويت. كما كنعرفوا ان لو نون ديال واحد الطابلو كما شفنا في الفيديو ديال لي طابلو مع لي بوينتور، كنقولوا ان لو نون ديال واحد الطابلو هو واحد البوينتور كي بوينت على اول اليمون في الطابلو. الوغ ممكن نستعملوا هاد الخاصيه هادي الى مثلا درت بورسونتاج بي. فاش كنديروا بورسونتاج بي تفكروا مزيان انني كنافيشي كنحاول نافيشي لادريس ديال ديك لاكاز اللي مستوكي فيها ديك لا فالور. مثلا فاش كندير بورسونتاج بي ديال نوت كما كنقولوا ان نوت هي بوينتور كي بوينتي على اول اليمون او الوغ اشنو هي لادريس ديالها؟ غادي تكون لادريس كما شرحت لكم، غادي تكون لادريس 1000 بحالها بحال بحال لادريس ديال لا كاز 00. دونك الا درت بورسونتاج بي لا ريفيرونس ديال لا نوت 00 دونك الا افيشيتها غتعطينا لادريس 1000. دونك هذا اكزومبل. الوغ ممكن نستعمل هذه الخاصيه هذه ديال ان لو نون ديال الطابلو هو واحد البوينتور كي بوينتي على اول اليمون باش نديكاري واحد البوينتور. نفترض انه عندنا هذا الطابلو نوت فيه هاد لي زيليمون هادو وهاد لي زادريس هادو. الوغ الا بغيت نديكلاري ولا بغيت نكري واحد البوينتور كي بوينتي على هاد الطابلو ا دو ديمونسيون، اشنو خصني ندير؟ il suffit انني نديكلاري واحد البوينتور نفس لو تيب ديالو ديال الطابلو ونافيكتي ليه افيكتي ليه تو سامبلومون نوت، اولا ممكن افيكتي ليه لا ريفيرونس ديال نوت 00. دونك هنا اوتوماتيكمون فاش كندير هاد لا شوز هادي ولا هاد الانستركسيون البوينتور بي هو واحد البوينتور كي بوينتي على اول اليمون في الطابلو. دونك الا دخلنا البوينتور بي غادي نلقاو فيه لادريس ديال 1000. دونك هنا دابا ممكن نتحكم في الطابلو دو ديمونسيون اون اوتيليزون اون اوتيليزون هاد البوينتور بي. الا درت هاد لي زوبيراسيون هادو ولا هاد لي انستركسيون الا افيشيت دابور درت ايطوال بي. دونك فاش كنديروا ايطوال بي يعني الكونتوني ديال ديك لاكاز اللي كيبوينتي عليها بي. الوغ شنو غتعطينا؟ تعطينا تو سامبلومون 3.5. الا درنا اونتر دو بارونتيز بي زائد 3، شوفوا مزيان بي زائد 3 يعني ان بي ما غاديش يبقى يبوينتي على ليليمون 00 ديال الطابلو، غادي يبوينتي على ليليمون زائد 4. دونك شنو هي زائد 4 هنا؟ هادشي علاش خصكم تفهموا مزيان كيفاش كيستوكي لورديناتور لي زيليمون. دونك هنا زدنا 4 يعني اننا كنوصلوا لاش؟ كنوصلوا لليليمون اللي هو 4 في الترتيب ديال الطابلو دو ديمونسيون اللي هو في هذه الحاله اللي فيه القيمه 16. فاش كندير بي زائد 11 يعني انني كنهز البوينتور. دونك دابا كيبوينتي على بي زائد 4 بي زائد 5 زائد 6 زائد 7 زائد 8 زائد 9 زائد 10 زائد 11 اللي هي هاد لاكاز اللي فيها القيمه 9. دونك فاش كندير ايطوال بي زائد 11 كتعطينا في ليكرون ديال الاورديناتور هاد القيمه هادي. دونك هنا شفنا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال واحد البوينتور على واحد الطابلو ا دو ديمونسيون. باش نزيدو نفهموا اكثر دونك غادي نرجعوا للريبريزونطاسيون اللي كنا شفنا في الاول. دونك باش نفهموا حنا اكثر دونك هذا هو الطابلو ا دو ديمونسيون ولا هذه هي الماتريس ديالنا اللي هي ماتريس نوت. الوغ كما قلنا ان بي فاش كنديكراري بي كي بوينتي على
نوت دونك اوتوماتيكمون شنو كيكون في بي كيكون فيه لادريس ديال لا نوت 00 او لا كاز 00 ديال الطابلو. بي زائد واحد اوتوماتيكمون غادي بوينتي دابا على لا كاز اللي كاينه في اش، كاينه في لا لين 0 وفي لا كولون واحد. دونك الا درت بي زائد ام، هنا ام شنو هو؟ ام هو العدد ديال لي كولون اللي كاينين في الطابلو. شحال هو العدد ديال لي كولون اللي كاينين في الطابلو؟ كاينين 3. بحال الا درتاش بي زائد 3، دونك بي زائد 3 هنا عندنا بي زائد واحد، بي زائد جوج، بي زائد 3 غادي نمشيو للين اش؟ لا لين سويفونت. دونك لي الاول غادي دابا نبوينتي على اول كاز في لا لين سويفونت اللي هي لا كاز نوت 1 0. ابخي فاش كندير بي زائد ام زائد واحد، هنا اوتوماتيكمون غادي تقولوا لي هي لا كاز سويفونت اللي فيها القيمه 2.5 اللي هي لا كاز اللي كنعرفوها بنوت واحد واحد. كنمشي كندير دي بوين حتى كنوصل اش لبي زائد اي فوا ام زائد جي. هنا دون فاسون جينيرال شنو هي العلاقه العامه اللي كنستعملو؟ فاش بغيت نبوينتي على واحد ليليمون اي جي في الطابلو اشنو خصني ندير؟ خصني ندير بي زائد اي فوا ام زائد جي. دونك اي و جي هما اللي كنعرفو حنا كنقولوا ليليمون واحد واحد ولا ليليمون 4 3 على حساب لي كاز ديال الطابلو. ام شنو هو؟ هو العدد ديال لي كولون اللي كاينين في الطابلو. باش نفهمو اكثر غادي ناخدو ان اي هو اش؟ هو 3 و جي هو جوج. دونك اشنو هو ليليمون 3 جوج؟ يعني ليليمون اللي كاين فاش؟ اللي كاين في لا لين نيميرو 3 و لا كولون نيميرو 2 اللي نورمالمون فيه 9. دونك غادي نشوفوا دابا هاد العلاقه ديالنا واش صحيحه ولا لا. اشنو غادي نديرو؟ غادي نشوفوا دونك عندنا اي شحال قلنا هو 3 غنضربوه في العدد ديال لي كولون. شحال هو العدد ديال لي كولون في هذه الحاله؟ هو 3 نيت. دونك 3 في 3 هي 9. غادي زائد جي. شحال الجي شنو هو؟ دونك جي في هذه الحاله هي جوج. دونك 9 زائد جوج غتعطينا 11. الا رجعنا ليكزومبل اللي كنا شفنا قبل، الا درنا اونتر دو بارونتيز ايطوال قبل البارونتيز بي زائد 11 غادي نبوينتي على ليليمون اللي القيمه ديالو 9. دونك هنا دون فاسون جينيرال فاش كنخدم بلي بوينتور اشنو خصني ندير؟ خصني ندير دو بوكل. البوكل الاول كيمشي على لي زي اي والاخر على لي جي. من بعد فاش كنبغي نتريتي واحد ليليمون في الطابلو نبوينتي عليه اولا ناخذ الكونتوني ديالو. دونك عوض ما نستعمل تي اي جي اشنو كنستعمل لا فورمول اللي هي بي زائد اي فوا ام زائد جي. ام دائما عقلوا عليه هو العدد ديال لي كولون، يعني الديمونسيون الثانيه ديال الطابلو. هنا باش نلخصوا هادشي اللي شفنا لي بوينتور مع لي طابلو ادو ديمونسيون. هنا بوغ كري واحد البوينتور بي كي بوينتي على واحد طابلو ادو ديمونسيون تي دو تيب انت يسوفي اننا نستعملوا لا سانتاكس سويفونت اللي هي انت تي ان ام. دونك ان هو العدد ديال لي لين و ام هو العدد ديال لي كولون. من بعد كنديروا ايطوال بي ايغال تي اولا كنديروا ايطوال بي ايغال لادريس ديال تي 00. ابخي الحاجه الاخرى هي كيفاش ندير المانيبيولاسيون، يعني كيفاش ندخل واحد ليليمون نبدلو نزيد فيه نقص فيه اون اوتيليزون البوينتور بي دابا بلا ما نستعمل تي اي جي. دونك هنا ممكن نستعمل العلاقه اللي كنا شفنا قبل. دونك الا درت بي دونك بي اوتوماتيكمون دابا كي بوينتي على الطابلو تي 00. بي واحد زائد واحد كي بوينتي على ليليمون تي 01. دونك بي زائد ام كي بوينتي على ليليمون تي 10 هذا كنا شفناها. دونك ام واحد زائد واحد كي بوينتي على ليليمون تي 1 كنمشيو حتى لواحد ليليمون تي اي جي. دونك هاد ليليمون تي اي جي باش ريكوبيري لا فالور ديالو نبدلها ممكن نستعملوا البوينتور اللي ممكن ندخل ليه ب بي زائد اي فوا ام زائد جي. على اليسار البوينتور وعلى اليمين الكونتوني. دونك باش نبدل الكونتوني ديال كل اليمون يسوفي ان نستعمل ايطوال. فيما يخص اي و جي دونك اي خصو يكون اونتر 0 و ان ناقص 1 و جي خصو يكون اونتر 0 و ام ناقص 1. هما اكزاكتومون اللي كنا كنديرو في لي بوكل. كنا كنقولوا اي كيبدا من 0 حتى اصغر قطعه من ان. دونك اللي هي في هذه الحاله كيمشي اي كيمشي من 0 حتى ان ناقص واحد. لا ميم شوز بوغ جي. باش نفهموا اكثر هادشي اللي شفنا غنديروا ليكزارسيس نيميرو 2 في هاد لا فيديو. في هاد ليكزارسيس غنكتبوا واحد البروغرام كيطلب من واحد لوتيليزاتور انه يدخل لي زاليمون ديال واحد الماتريس دو لا تاي 3 4. بوي البروغرام شنو كيدير؟ كيافيشي المينيموم ديال لي زاليمون ديال هاد الماتريس بطبيعه الحال اون اوتيليزون لي بوينتور. الوغ لوتيليزاتور فاش غادي اكزيكوتي هاد البروغرام وغادي يدخل هاد الماتريس البروغرام غادي يقلب على المينيموم ديال لي زاليمون اللي هي في الحاله ناقص 6 وغادي يافيشيها لوتيليزاتور.
باش نعطيكم لا سوليوشن قبل ما نمشيو للكود بلوكس. دونك الطريقه اللي غادي نتبعوا هي اننا غنديكلاريو واحد الماتريس ام لا طاي ديالها 3 4 وواحد البوينتور بي. دونك فاش كنديكلاري الماتريس كتكون بهذا الشكل، وفاش كنديكلاري البوينتور كيكون بهذا الشكل، وكيكون في الكونتوني ديالو لادريس ديال ام 0 0. ليطاب الثانيه هي نسيزي لي زيليمون. هنا باش نسيزيهم غادي نستعمل دو بوكل. البوكل كيمشي على لي لين وبوكل كيمشي على لي كولون. دونك اي كيمشي من 0 حتى ل 2 في هذه الحاله، و جي كيمشي من 0 حتى ل 3. وكما شفنا غادي نستعمل ديك العلاقه ديال بي زائد اي فوا 4 زائد جي باش ندخلوا لكل اليمون في الطابلو. الوغ كما شفنا دونك غادي نديرو هنا دو بوكل، وغادي نديرو هاد لانستركسيون هادي دونك باش نافيشيو مثلا ام 1 0 0 ام 1 1، وباش نديرو سكان اف ولا ريكوبيري لا فالور ممكن نستعملو هاد دونك العلاقه اللي كنا شفنا بي زائد اي فوا 4 زائد جي. هنا ام كيساوي 4 اللي هو العدد ديال اش ديال لي لين عندنا في الطابلو. العدد ديال لي لين يفو فيغ اتونسيون. العدد كنقولوا واحد العدد هنا الا حسبنا عندنا 4، ولكن جي كيمشي من 0 حتى 3 دونك داك حيت داك 0 راه محسوب. من بعد غادي يجي لوتيليزاتور غادي يسيزي لي فالور ديالو وغادي يعمر الطابلو. ليطاب 3 هي اننا غادي نسيبوزيو ان المينيموم هو اول اليمون في الطابلو. الوغ ممكن نكتب مين ايغال ايطوال بي. هنا ممكن نكتب ايطوال بي اولا نكتب اش نكتب ام 0 0. دونك كتبت ايطوال بي حيت ايطوال بي فيه ديجا لادريس ديال اول اليمون في الطابلو. الوغ مين غادي يكون فيها في هذه الحاله جوج. من بعد شنو غادي ندير؟ غندير واحد لي دو بوكل ثاني كيمشيو على لي لين و لي كولون، و اشاك فوا غادي نقلب واش كاين شي اليمون في الطابلو اكبر منو داك المين. دونك لي زيليمون في الطابلو غادي نبقاو نخدموا بديك العلاقه اللي كنا شفنا ايطوال اونتر دو بارونتيز بي زائد اي فوا 4 زائد جي. الوغ الا لقينا هذه خاطئه ما نديرو حتى شي حاجه، الا لقيناها صحيحه المينيموم غادي نبدلو غنديرو فيه ديك القيمه. وفي الاخر فاش كيساليو لي دو بوكل المينيموم غادي تكون فيه ناقص 6، وكتبقى اخر حاجه هي انفيشي هذا المينيموم اون يوتيليزون تو سامبلومون برينت اف. دابا غادي نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نكتبوا هذا البروغرام. الوغ اول حاجه غنديرو هي نديكلاريو الطابلو ام ديالنا. دونك قلنا فيه 3 ديال لي لين و 4 كولون. ابري ليتاب سويفونت هي انني نديكلاري انت اي او جي باش غادي نخدم في الطابلو ولا نخدم في لي دو بوكل. ابري غادي نخدم بوينتور قلنا نسموه بي غادي بوينتي على اش غادي بوينتي على الماتريس ولا الطابلو دو ديمونسيون ام. ليطاب سويفونت هي انني ندير واحد دو بوكل كما كنا شفنا. دونك اي ايغال 0 غادي نبداو منه اي انفيريور ستريكتومون ا 3. ابري غنديرو اي بلس بلس. لا ميم شوز بور جي. دونك هنا غادي نديرو جي في هاد الحاله غادي يمشي من هنا 0 حتى لاش حتى 4. دونك هنا غادي يكون عندنا جي بلس بلس هنا اوسي جي. ابري ليطاب سويفونت هي انني كيما شفنا ندير واحد برانت اف نافيشيو واحد باش نعاونو لوتيليزاتور. كنكتبوا ليه مثلا ام ادريس ديال تي ادريس ثاني ديال تي ايغال كنديرو فيرغول جي اي فيرغول جي بوين فيرغول. ابري كنديرو سكان اف كما شفنا في الشرح. هاد سكان اف هنا كنديرو بورسونتاج تي فيرغول هنا كنديرو كما شفنا ديك العلاقه. دونك كنديرو بي زائد اي فوا 4 زائد جي. ابري كنديرو بوين فيرغول. دونك حنا دابا سالينا للسيزي. دابا خصنا نحسبوا المينيموم ولا نحددوا المينيموم. دونك انا غنديكلاري واحد الفاريابل مين كما قلنا غادي نافيكتي ليه الكونتوني ديال بي اللي هو غادي يكون فيه اول اليمون في الطابلو. من بعد غادي نستعمل دو بوكل. دونك عندنا ممكن نستعمل هاد لي دو بوكل اللي كنا شفنا. فهاد لي دو بوكل غادي نديرو داك الكونديسيون اللي كنا شفنا. غادي نشوفوا واش المين يكون سيبوزونا في الاول واش هو اكبر من شي اليمون غادي يكون وسط الطابلو. دونك هنا باش نديرو هاد الاليمون غادي نكوبيو هاد العلاقه. هنا غادي نزيدو ايطوال هنا. ابري دونك الا كان شي اليمون المينيموم كبر منه المين غادي نتبدلوه غادي نحطو فيه هاد القيمه هادي. اخيرا كنساليو وفي الاخير كنديرو برانت اف وكنافيشيو المينيموم. الوغ دابا غادي نيكزيكوتي نشوف واش كاين شي ايرور. دونك با ديرور. دابا خصني نسيزي كاع لي زيليمون وغنسيزي ليليمون الاول الثاني. دونك هادو بشكل عشوائي. الوغ شنو هو المينيموم هنا؟ لو مينيموم هو ناقص 9 وي اكزاكتومون. دونك هو اصغر
اليمون في الطابلو. دونك هذه العلاقه او الطريقه اللي ممكن نستعمل فيها لي بوينتور مع واحد الطابلو ا دو ديمونسيون. دابا غادي نمشيو لا بارتي الثالثه في هاد لا فيديو. لا بارتي الثالثه غادي نرجعوا ليكزامبل ديال الاستاذ. دونك عندنا الاستاذ في هاد الحاله باغي يستوكي واحد الحاجه جديده، ما باغيش يستوكي لو نوت ولكن باغي يستوكي لي نون دي زيتيديون. الوغ هنا بطبيعه الحال لي نون دي زيتيديون سو سون دي شين دو كاركتير. الوغ شفنا واحد الفيديو على لي شين دو كاركتير، دونك كيفاش ممكن ستوكي واحد الشين دو كاركتير في الاورديناتور. واحد الشين دو كاركتير كتستوكا في الاورديناتور على شكل واحد طابلو. مثلا كندير شار نون جوج ديال لي كروشي ايغال مثلا عبد الهادي. دونك اوتوماتيكمون لو نو غادي يكون فيها العدد ديال لي كاز اللي كاينين في عبد الهادي زائد واحد لاكاز الاخيره اللي فيها نول اللي كتخلينا اننا نحبسوا لا شين. من بعد ديكلاراسيون ديال هذا الطابلو هذا دونك كيتستوكا الطابلو على هذا الشكل دونك في لا ميموار ديال الاورديناتور. دابا اللي بغينا هو نستوكيو كاع لي نون دي زيتيديون، ليتيديون الاول الثاني الثالث فاش في واحد الطابلو. الوغ ممكن نستعمل واحد الطابلو ا دو ديمونسيون بالشكل التالي كيتسمى طابلو دو شين دو كاركتير. دونك كاينين ثلاثه ديال لي ميثود اللي غادي نشوفو باش نديكلاريو هاد الطابلو دو تيب شين دو كاركتير. غنشوفو لا ميثود الاولى تو سامبلومون شنو كندير شار نون 5 هي العدد ديال ليلين هو العدد ديال الاسماء في هذه الحاله و10 هو العدد ديال لي كولون. هنا كنشوفوا 10 علاش 10 حيت اطول نو فيه 9 ديال لي كاركتير زائد داك الكاركتير ديال نول اللي غادي يكون في الاخير. دونك هنا فاش كنديكلاري هاد الطابلو دونك غادي يكون عندي مستوكي في الاورديناتور بهذا الشكل. كيكون لانين الاول في الطابلو كيكون فيه عبد الهادي، لانين الثانيه فيه عادل، لانين الثالث ساره، امل ومحمد. ودوك لي كاز اللي بقاو كيكون فيهم الكاركتير نول او لا سلاش زيرو. دابا هذه لا ميثود الاولى. كاين واحد لا ميثود اخرى هنا ما كنبريسيجيش العدد ديال الليلين. هنا كنخلي العدد ديال الليلين يتحسب اوتوماتيكمون انطلاقا من العدد ديال لي شين دو كاركتير اللي كاينين في الانيسياليزاسيون اللي هو في هذه الحاله 5. ولكن توجور ضروري نديروا العدد ديال لي كولون. دونك هنا غادي تستوكا لا ميم شوز. هاد لي زيليمون غادي تستوكاو بهذه الطريقه هذه. دابا الا شفنا مزيان في هاد لي زيليمون غادي نلقاو انه عندنا واحد بزاف ديال هذاك كاركتير نول اللي كيكون في الاخير. دونك عندنا مثلا في عادل شحال خدا في لا ميموار خدا فقط 5 ديال لي كاز ولي كاز الاخرين عمرناهم بنول. دونك هنا الا شفنا مزيان هادشي غاسبياج يعني كنضيعوا في لا ميموار. دونك خصنا نفكروا بطريقه اخرى اللي تخلينا ديناميكمون نريزيرفي واحد ليسباس سولون داك الكاركتير. داكشي الاخر ما يتريزيرفاش ما ناخذوش اون كونسيديراسيون. هنا كما قلنا غنستعملوا لا ميثود نيميرو 3 اللي هي الميثود اللي كتستعمل بزاف. فهاد لا ميثود نيميرو 3 غادي نستعمل لي بوينتور. غندير واحد بوينتور على واحد الشين دو كاركتير. دونك واحد بوينتور على واحد الشين دو كاركتير كيتكتب بهذا الشكل كنديروا تشار ايطوال نو دو كروشي. دونك هنا كيكون عندنا واحد بوينتور كي بوينتي على واحد الطابلو د شين دو كاركتير. كيفاش كيكون في الميموار هاد الطابلو هذا؟ الا حسبنا العدد ديال اللي غادي يكون في هاد الطابلو هو شحال؟ هو في هاد الحاله 5 من 0 حتى 4. دونك اوتوماتيكمون كيتريزيرفا لهم واحد ليسباس اللي كيكون فيه اش اللي كيكون فيه لادريس ديال اول اليمون ديال كل نون في الطابلو. مثلا ليليمون الاول ديال نون هو واحد لاكاز في الميموار كتبوينتي على اش ولا فيها لادريس ديال اش فيها لادريس ديال ديك لا شين دو كاركتير اللي هي بلا هادي. لاكاز الثانيه كتبوينتي على هادي، لاكاز الثالثه على ساره، الثالثه على امل والاخيره على محمد. انا كتشوفوا اوتوماتيكمون لونغاج سي كي ريزيرفي فقط ليسباس نيسيسير باش تستوكا كل كلمه وداكشي الاخر ما كنضيعوش. دونك هذه الطريقه اللي كنستعملوا نورمالمون باش كنستوكيو لي شين دو كاركتير بطريقه اللي هي ديناميك. دابا من بعد ما شفنا لا ديكلاراسيون اون انيسياليزاسيون غندوزو لدوطخ زوبيراسيون. نفترض اننا بغينا نديرو لاكسي لي زيليمون. هاد الطريقه اللي غادي نشوفو بوغ لاكسي لي زيليمون كنديروها على طابلو ديناميك و اوسي طابلو اللي هو ستاتيك. داك الطابلو اللي كنا شفنا في الاول. كيفاش ممكن ندخل واحد الاليمون افيشيه؟ ممكن نستعمل بوتس اللي كنا شفنا اولا برانت اللي كنا شفنا اوسي. دونك الا درنا بوتس ندخلو بارونتيز لو نون جوج. هنا شوفوا مزيان فاش كنديروا طابلو دو كاركتير ما كنبقاوش نديروا لانديس الثاني كنديروا فقط لانديس ديال لا لين. دونك شنو هو لانديس ديال اللي درنا هنا جوج. دونك اوتوماتيكمون غتافيشا في ليكرون ساره. نفس الشيء الا درنا برانت اف بورسونتاج اس. دونك بورسونتاج اس كنا شفناه اللي كيخلينا نافيشيو واحد الشين دو كاركتير. دونك درنا نو 4. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نافيشيو
لانين 4 ديال الطابلو اللي فيه اش فيه محمد. دونك هاد الطريقه ممكن نستعملها على طابلو ستاتيك و سي ديناميك. ندوزو للحاجه الثانيه اللي هي لاكسي لي زيليمون. دونك كيفاش ممكن نعمر واحد ليليمون او ندير مثلا نافيكتي ليه. دونك هنا كنديرو ديكلاراسيون نورمالمون، كنبغيو لوتيليزاتور نخليو لوتيليزاتور هو يسيزي مثلا لو نون اللي باغي يدخل. هنا باش نخليو لوتيليزاتور يسيزي لي النون اللي غيدخل كنستعمل جيت ولا سكان اف. جيت كنديرو كيما قلنا دائما لو نون و النيميرو د لانين، ما كنديروش داكشي د الكولون. دابا لي كولون كيبقاو اوتوماتيكمون راه مريزيرفين، دونك كنديرو فقط لانين. دونك هنا اوتوماتيكمون داكشي اللي غادي ستوكي لوتيليزاتور غادي تستوكا في دوك لي كاز اللي كاينين تما. الا سيز اكثر من 10 فقط لونغاسي غادي يحتفظ ب 10 ديال لي كاركتر. مثلا نقدر مثلا يجي لوتيليزاتور ويدخل مثلا في الاول حسن ويدخل علي. الوغ كيفاش ممكن ندير نفس الشيء على واحد الطابلو ديناميك؟ هنا في الطابلو ستاتيك ديجا كنعرف العدد ديال لي كولون، في ديناميك المشكل ما كنعرفوش العدد ديال لي كولون. دونك ديك القضيه ديال نجي ديريكتومون وندير جيتس ندير بريسيزي لو نون د لانين في الطابلو ما يمكنش. ولكن في الطابلو ديناميك كاينه طريقه اخرى اللي كتخلينا ريزيرفي اوسي بدون فاصون اللي هي ديناميك، اللي هي الطريقه التاليه. دونك هنا الا درنا تشار نو 3، دونك غادي نديكلاري واحد الطابلو فيه 3 ديال لي زيليمون كي بوينتيو على 3 ديال لي زيسباس ميموار اللي غادي يكونوا فيهم ديال نو. فاش كنبغي دابا نخلي لوتيليزاتور يسيزي مثلا داكشي اللي غادير في النو، هنا غادي نستعمل واحد الطابلو عادي. هنا درنا اش درنا طابلو تشار، طابلو د كاركتر، ماشي طابلو د شين دو كاركتر. درنا غير واحد الطابلو د كاركتر فيه 10 ديال لي كاس. ابخي كنخليو لوتيليزاتور يدخل، كنديرو جيتس نو، من بعد ما كان افيكتيوش ديك النو واحد، دونك اللي هي الجمع اللي هي الطابلو الثاني. اشنو كنديرو اولا؟ كنريزيرفيو العدد ديال لي كاز اللي غادي نحتاجو في داك لانين الاول ديال الطابلو، باستعمال بطبيعه الحال لا فونكسيون اللي كنا شفنا في الفيديو اللي داز اللي هي مالوك. ومن بعد كنديرو استر لين اللي هي كتعطينا العدد ديال لي كاز اللي كاينين في النو. هنا اوتوماتيكمون كنريزيرفي واحد ليسباس نيسيسير اللي غادي نحتاج في النو زيرو باش نستوكي فيه ديك لو نون اللي غادي يدخل لوتيليزاتور. عاد كنستعمل استر كوبي باش نكوبي داكشي اللي كاين عندنا في داخل لوتيليزاتور لديك لا كاز الاولى اللي عندنا في الطابلو دو تيب شين دو كاركتر. دونك هذه هي الميثود اللي غادي تستعملوا الا كنتو كديروا التريتمون على لي طابلو دو شين دو كاركتر. ابري كيجي كما قلنا لوتيليزاتور مثلا سيزا مثلا حسن. دونك هذاك حسن كنشدوها كنحسبوا العدد ديال لي كاز اللي فيها، كنزيدوا ليه واحد على هذاك الكاركتر نول، كيتافيكتا كتريزيرفا بعدا لو نون. دونك لو نون دابا عندها ليسباس ديالها فاش غادي لو نون زيرو. دابا لو نون زيرو عندها ليسباس ديالها اللي كتبوينتي عليه. دونك كنديرو استر كوبي باش نكوبيو دوك لي فالور اللي كاينين عندنا في ديك النون اللي دخل لوتيليزاتور ديك النون اللي كاينه في الطابلو دو تيب شين دو كاركتر. ونفس الشيء بالنسبه لاكاز الثانيه ديال الطابلو. دونك غالبا شنو كنديرو واحد البوكل كيمشي مثلا من زيرو حتى في هذه الحاله جوج، وكنبداو نعاودو كنخليو لوتيليزاتور يسيزي، كنديرو مالوك استر كوبي، وكن من بعد كيتستوكا داك ليليمون في لاكاز ديالو في الطابلو. دابا باش نلخصوا هادشي اللي شفنا، دونك واحد الطابلو دو تيب تشين دو كاركتر هنا كنستعملوه باش نستوكيو بطبيعه الحال دي مو دي فراز دي تكست. دونك مثلا عندنا واحد 10 ديال لي فراز، دونك لا فراز كنديرها في لين. هنا خصني نستعمل خصني نستعمل الطابلو دو تيب شين دو كاركتر. كيفاش كندير لا ديكلاراسيون؟ كاينين دو ميثود. لا ميثود ستاتيك كنبريسيزي العدد ديال لي لين، و كان بريسيزي اوسي العدد ديال لي كولون اللي كاينين في كل لين. وكاينه لا ميثود الثانيه هي لا ميثود ديناميك. هنا كنديرو شوفوا مزيان، كنديرو ايطوال دو جور اونتر دو بارونتيز 7. دونك هنا 7 هو العدد ديال لي لين اللي غادي يكونوا في الطابلو دو تيب الشار ديال اللي سميتو جور. كما شفنا باش نديرو لاكسي لواحد الشين، دونك اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نبريسيزيو لانين ديالها. مثلا كنديرو جيتس نون زيرو، اولا كنديرو مثلا سكان اف بورسونتاج اس نون واحد، اولا كنديرو مثلا بوتس نون زيرو، اولا كنديرو مثلا برانت اف بورسونتاج اس لو نون واحد. دونك هذه الطريقه باش ندير لاكسي لي زيليمون ديال واحد شين دو كاركتر. كيفاش كندير لافيكتاسيون؟ هنا الفو فير اتونسيون. هنا جامي تجي ديرو هاد القضيه ديال نون جوج تافيكتي لو عليه، هادي سي انتردي.
دونك الحاجه اللي خصكم ديروا pour affecter une chaîne à un élément de واحد الطابلو nous devons utiliser la fonction strcopy اللي كنا شفنا في لي شين دو كاركتير بهذا الشكل. strcopy لو نون جوج. دونك مثلا في لا لين جوج ديال الطابلو غادي نافيكتي ليها هنا كتريزيرف هذيك ليسباس ميموار ديالها دون فاسون اللي هي ديناميك. دابا باش نفهموا اكثر هاد لي شوز اللي شفنا غادي نحاولوا نكتبوا واحد البروغرام كي دوموند ا لوتيليزاتور دونطري ان نون ديوتيليزاتور اللي هو غادي يكون تسمى اللوغين. من بعد الا كان داك لو نون ديوتيليزاتور كاين في لا ليست ديال لي جون اللي ممكن ديال لي كونط اللي ممكن يتكونيكطاو غادي نكتبوا واحد الميساج بيانفوني للوتيليزاتور. سينو غادي نكتبوا له واحد الميساج ديالو انه ما عندوش الحق يدخل مثلا للبروغرام. باش نفهموا اكثر اللي يجي لوتيليزاتور غادي يدخل واحد اللوغين ديالو. من بعد هاد اللوغين كنشوفوا واش كاين في لا ليست ديال لي كونط اللي هما اوتوريزي. مثلا هنا لي نون ديوتيليزاتور اللي هما اوتوريزي مثلا امين سعود وامال 2020. ومن بعد كنكتبوا له واحد الميساج. دابا مثلا الا دخل كمال 10 دونك كمال 10 ما كاينش هنايا في لا ليست. دونك هنا غادي نقول ايرور vous n'êtes pas autorisé à exécuter ce programme. سينو الا دخل امين سعود هنا بيانفوني نكتبوا ليه مثلا بيانفوني امين. ومن بعد تقدروا تزيدوا واحد التريتمون خليه مثلا يدير شي كالكول ولا شي حاجه ويستعمل البروغرام. دونك قبل ما ندوزو الكود بلوك غنعطيكم لا ميثود. اول حاجه غادي نديكلاري واحد الطابلو غنسميه يوزرز دو تيب شين دو كاركتير. تقدروا ديروا ديناميك ولا ستاتيك. غادي يكونوا فيه جوج ديال هنا في هذه الحاله جوج ديال لي لين و10 ديال لي كولون. و غادي انيسياليزي بامين سعود وامال 2020. دونك غادي يكون كما قلنا بهذا الشكل. دونك في يوزرز دونك فيه دو لين و10 ديال لي كولون وهادو هما لي فالور اللي كاينين فيه. دونك اوتوماتيكمون فاش ندير هاد لانستركسيون غادي تستوكاو في واحد الطابلو بهذا الشكل هذا. لي طاب سويفونت هي انني نديكلاري واحد الطابلو اخر نسميه لوغين دو تيب تشار وغادي يكون فيه حتى هو 10 ديال لي لين. هنا هذا طابلو دو تيب تشار. يوزرز طابلو دو تيب تشين دو كاركتير. الوغ هذا غادي يكون على هذا الشكل فيه واحد لانين بطبيعه الحال وفيه 10 ديال لي كاس. من بعد خص لوتيليزاتور يدخل واحد لو نون. دونك باش يدخل هذا لو نون كندخلوه يدخل هو لو نون اللي بغا بالاستعمال ديال جيت لوغين. دونك داكشي اللي غادي يدخل اوتوماتيكمون غادي تستوكا في اللوغين. مثلا غادي يكون دخل مثلا امال 2020. من بعد لي طاب سويفونت هي انني غنديكلاري واحد الفاريابل اكس. دونك علاش ديكلارات هاد فاريابل اكس وعطيتو 0 غادي نعتبروا ان اللوغين يدخل لوتيليزاتور ما كاينش في لا ليست برينسيبال ديال اللوغين اللي ممكن يدخلوا نعتبروا في الاول. من بعد غادي نقلبوا واش كاين لوغين ولا ما كاينش. الا كاين غادي نبدلوا اكس الا كاين غادي نبدلوا اكس الا ما كاينش غادي نخليو اكس كيساوي 0. دونك كيفاش غنديروا هاد القضيه هادي. دونك غادي نستعملوا واحد البوكل وغادي نكومباريو كل اليمون في يوزرز دونك اليمون 0 ولا 1 مع اللوغين. الا كان واحد من لي زيليمون كيساوي اللوغين اشنو غادي نديرو غادي نافيكتيو الاكس واحد وغادي نحبسوا البوكل. سينو ما غنديرو حتى شي حاجه. باش نكومباريو دو شين دو كاركتير كنا شفنا في الفيديو ديال شين دو كاركتير كنستعملوا لا فونكسيون str cmp كدير لا كومباريزون كديرها بهذا الشكل هذه. دونك str users اي مع اللوغين هنا بطبيعه الحال غادي يكون عندنا واحد البوكل دونك كيمشي على اليوزرز كاملين. دونك الا لقينا ان هاد الريزولتا ديال هاد الفونكسيون كتساوي 0 يعني ان يوزرز اي راه ايدونتيك بحالو بحال اللوغين. هنا بطبيعه الحال كما قلنا غتكون عندنا فري فو. دونك الا كانت فو ما غنديرو حتى شي حاجه كانت فري غادي نافيكتيو الاكس واحد وغادي نحبسو. السيت ديجا كاين عندنا تما في لا ليست برينسيبال غادي نحبسو وغادي نبدلو مثلا داك اكس. من بعد باش نافيشيو داك الميساج بيانفوني لك السيد خصو يكون اوتوريزي سينو ما غادي نافيشيو ليه ميساج ديرور. دونك باش نديرو هاد القضيه كنشوفوا واش اكس كيساوي 1. دونك الا كان اكس كيساوي 1 فريمون هنا لوتيليزاتور اي اوتوريزي وكنافيشيو لو ميساج دو بيانفوني. سينو لوتيليزاتور نون اوتوريزي وكنافيشيو لو ميساج ديرور. بحال مثلا في هاد الحاله غادي يكون عند اوتيليزاتور اوتوريزي نقدروا نافيشيو ليه بيانفوني مثلا في هاد الحاله امال 2020. دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس. اول حاجه غادي نديرو هي غادي نستعملوا البيبليوتيك بعدا. دونك عندنا واحد البيبليوتيك غادي نستعملوها نديرو هي string. دونك بيبليوتيك string خصنا نزيدوها. ابري هنا نديرو string.h. ابري ليطاب سويفونت هي انني غادي نديكلاري بعدا طابلو اللي غادي نخدم به. دونك الطابلو اللي عندنا هو users. دونك اليوزرز دونك غادي يكونوا عندنا 4 نقدروا نزيدو
تقدروا تزيدوا العدد ديال لي كولون ماشي مشكل، ماشي بالضروره تحترموا داكشي اللي كنا شفنا الشرح. ابخي نديرو مثلا ان اللوغين الاول هو مثلا ادمين، اللوغين الثاني مثلا هو امين تسود مثلا، اللوغين الثالث كما شفنا. دونك هادو سون دي لوغين اللي هما الياتوار. امل مزيان. ابخي نقدروا نزيدو مثلا ميد 18. فوالا ليطاب سويفونت هي نديكلاري اللوغين، غادي يكون بحال العدد ديال ديال لي كولون اللي عندنا في اليوزر. دونك غادي يكون عندنا 20. بس غادي نحتاج الاي مع اكس. دونك هادو كنا شفناهم في الشرح. دونك اي غادي نحتاجو في البوكل. اول حاجه غندير هي نطلب من اليوتيليزاتور يسيزي. دونك هنا اونطري فوتر لوغين. ابخي باش نريكوبيري كندير جيت دونك لوغين. ابخي ليطاب سويفونت هي ندير واحد البوكل. دونك هاد البوكل كيمشي من اي ايكال 0 اي انفيريور 4 عندنا اي بلس بلس. قبل ما ندوز ليطاب سويفونت خصني انيسياليزي لا فالور ديال اكس ب 0 كما شفنا. الوغ ابخي غادي نستعمل لا كونديسيون. دونك اف غادي نكومباري str كومبار اللي كنا شفنا هادي اونتر لوغين مع اش مع يوزرز اي. هاد الحاله نديرو اي بالشكل. ابخي دونك الا كانت هاد الكومباريزون صحيحه كنافيكتي لواحد لهنا وصافي كنحبس ما كنكملش الاول. دونك ديجا لقيت داكشي اللي كنقلب عليه. من بعد غادي نشوفوا واش اكس كيساوي في هاد الحاله 1. الا كان كيساوي 1 شنو غنديرو؟ غندير برانت اف ونكتبوا ليه داك الميساج ديال بيانفيني. دونك غنكتبوا ليه بيانفيني بورسونتاج اس. هنا نديرو مثلا دي. ابخي غنديرو هنا لوغين. فوالا سينون دونك غنديرو ايلز. هنا نكتبوا ليه ميساج ديرور. ميساج ديرور اللي غادي نكتبوا ليه كو با اوتوريزي انك تدخل للبروغرام غادي اكزيكوتي البروغرام. فوالا دونك هنا غادي نكتبوا ليه vous n'êtes pas autorisé à utiliser ce programme. غادي نحدو هادي. فوالا دابا غادي اكزيكوتيو واش كاين شي ايرور. دونك با ديرور. غندخلو واحد اللوغين ما كاينش. مثلا ندخلو مثلا ميد. دونك ميد ما كاينش. دونك هنا عطانا ميد بيانفيني ميد. دونك هنا كاين شي ايرور. شوفوا شنو هو ليرور. ليرور اللي خصنا نديرو اننا ما درناش ايكال 0 خص تكون تساوي 0. الوغ غندخلو ميد هنا. فوالا ميد با اوتوريزي ولكن غندخلو مثلا ميد 18. ميد 18 اوتوريزي. دونك غنكتبوا ليه بيانفيني ميد 18. الوغ هذا هو لا سوليسيون ديال هاد ليكزيرسيس. وبالتالي غادي نكملوا هذا الفيديو اللي كان فيه الهدف انكم تشوفوا لا بارتي 2 ديال لي طابلو ا دو ديمونسيون. شفنا في الاول لي طابلو ا بليزيور ديمونسيون ماشي غير جوج. شفنا من بعد كيفاش ممكن ندير مانيبيولاسيون ديال واحد الطابلو اون تيوزون واحد البوينتور. واخيرا شفنا كيفاش نخدموا بلي طابلو دو تيب شين دو كاركتير.